وبركاته. وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وأحسن منك لم تركت عين وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب. اس کا عربی عبارت کا، عربی اشعار کا جو آقا کریم علیہ السلام کی شان میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائے، اور اس کا مزہ اور لطف علماء اور طلباء اٹھا سکتے ہیں. کیا اس میں چاشنی ہے اور کیا آقا کریم علیہ السلام کی تعریف ہے. سبحان اللہ. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. خُلِقْتَ مُبَرَّأً من كل عيب. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وأحسن منك لم تركت عين وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم.